عصير الأفوكادو بطعم ومذاق خرافي بطريقة كتير مبسطة وسريعة، بتمنى انكم تجربوها. في البداية جهزت 3 حبات أفوكادو ورح أقطعهم من النصف، وبعدين بزيل منه حبة البذر يلي بتكون موجودة فيه. وبعد هيك بجيب ملعقة وبقشط حبة الأفوكادو بهاي الطريقة. ورح أضع قطع الأفوكادو في الخلاط الكهربائي. ورح أضيف كمان 2 كوب حليب بالخلاط. وملعقتين كبار من العسل، أو إذا أنتم مش متوفر عندكم فيكم تضيفوا 4 ملاعق كبار من السكر أو حسب الرغبة. وبعدين بقلبهم بالخلاط الكهربائي. لازم يصير معي العصير بهاي الكثافة زي ما انتو شايفين، هيك صار معنا. ورح أسكب العصير، شوفوا ما شاء الله كيف كثافته وطعمه رائع. وبعد هيك بزين العصير بقشطة القيمر والعسل والفستق الحلبي. وهيك بيكون جهز معي. بتمنى انكم تجربوه، وطبعا فيه فوائد جدا كتيرة ومفيدة لكم. بتمنى انكم تجربوها وتنال اعجابكم، والف صحة وهنا.